السلام عليكم حبيباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بألف خير. الفيديو تاع اليوم هو فيديو قصير خفيف على السريع، وهي إجابة على واحد الأخت اللي سقساتني على كي دير تريقل عسر الماء في غسالة الأواني، وعندها قالت لي انه عندها نفس الماركه نتاعي، فحبيت نوريها هكا على السريع. اول حاجه انه نشعلوا لافيسيل نتاعنا، نبقوا شفتي البطونه هذه اللي بها نشعلوها، نبقوا داركين عليها. لافيسيل تاعي راهي تسينالي بلي خاصها الملح وخاصها الملمع. نعاودوا عسر الماء انا عندي راني مخليته في درجه 3. نعاودوا ندركوا على نفس البطونه وبها نبقاو نبدلوا عسر الماء 3 4 5 6 1 2 و3. بالنسبه ليا انا درجه العسر الماء 3 مساعدتني. كيفاش نديروا نعرفوا درجه عسر الماء؟ يا اما تقعدي كل مره تبدلي تخرج لك المواعين مليح، هذيك هي اللي مول مالك. سينو تقدري تروحي تسالي في الجزائريه للمياه تقسيهم درجه عسر الماء في المنطقه اللي راكي ساكنه فيها شحال هي، لانه درجه عسر الماء تختلف من منطقه الى اخرى ومن مدينه الى اخرى. نتمنى تكون افدتكم ولو بالقليل.